اهلا وسهلا، اهلا البنات، اهلا البنات الكبيدات، صحاباتي الزوينات، الميمات، كلشي. توحشتكم البنات، توحشتكم كاملين. سمحوا لي على هذه الغيبة، ما كرهتش، هو هادشي اللي قسم الله. ديما ما نساوش في الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كنتمنى يا ربي يحفظكم سيدي ربي ويعطيكم ما نويتو في خاطركم. البنات هما كما شفتوا هنايا بديت معكم الغدا هو الاول، لان غنتغدى ان شاء الله وعاد غنشد الطريق. المهم انايا راه مشيت هكا، مشيت للسبيطار ان شاء الله، ما مشيت حتى شي جونس، عاد خرجت من الدار. تعطلت شي شوية ولكن راه تقريبا 3:30 راه كنت هكا في السبيطار، ما تعطلتش بزاف، ولكن واخا تعطلت. المهم لقيت الناس قبل مني بزاف، لان عارفين هكا ملي كتمشي شي سبيطار راه ضروري كتلقاي الناس قبل منك، واخا تقولوا لي كان عليك تمشي بكري، ولكن انا راه هذيك الليلة ما كنتش نعس بكري، صافي ما فقت زعما بكري بزاف، ولكن نضت هكا فطرت ودرت هكا الغدا للدراري هو الاول، تغديت وصافي، عاد شديت هكا الطريق، بدات حوايجي، طرفت حالتي وصافي ومشيت للسبيطار. لان انا غلط اللي درت هو ما مشيتش ملي وقع ليا هادشي، ما مشيتش هو الاول ومشيت هكا نشوف رجليا ولا ندوز. انا ما عمري زعما تفدعت وغنمشي للسبيطار، صافي قلت غنمسدها ولا غتمسدها ليا شي وحده، صافي غنولي بخير. ما هذا هو الغلط اللي درت. مني تنفخات ليا رجلي، ملي مشيت عند واحد السيدة هكا مسداتها ليا، بدا لا غدا الله يستر تبحث ليا منفوخه وبدات كترعب، صافي تما تخلعت، صورتها صيفطها لخويا اللي صورتها كنصيفطها ليه، كيقولوا لي او كريمة نوضي سيري للسبيطار، ما تخليش رجلك بحال هكاك. انا صافي انا قلت زعما غير غنمسدها غنولي بخير، ولكن كنت غادي نخرج على راسي بالمزيان. كما كان الناس زعما نصحوني، انا ما عارفاش، راجلي ما عارفش، ولكن انا اللي زعما كنت غندير هاد الغلط هذا. والحمد لله لقيت الناس اللي رشدوني، لقيت الناس اللي واقفين معايا. ملي كتكوني في واحد الظروف صحية ولا كتكوني واحد الظروف اللي ماشي تلهي، وكتكوني الناس غير واقفين معاك غير معنويا، راه كتحسي بواحد الراحة نفسية. والله العظيم البنات الا كنت كنتمناو تكونوا بحالي، لان ماشي ضروري يوقفوا معاك ماديا اكثر ما يوقفوا معاك معنويا. كاين الناس كيسولوا فيك. والله العظيم البنات الا عرفتي غير كنحل الباب ولا غير هكا، غير هكا مشيت غير حدا الباب ولا كيسولوا كريمة كيف بقيتي، الواتساب كل مرة يعيطوا لي كيف بقيتي، دارنا هكا. الحمد لله، الحمد لله والشكر لله، الناس كيبغيوني، هذا فضل الله سبحانه وتعالى. ماشي اجي ويبغيوك، اجي والناس كيكونوا كيبغيوك، هذا المحبة من الله سبحانه وتعالى. المهم البنات كما شفتوا درت الغداء اللي ما غيشيش فيا الوقت، قليت شوية ديال الفلفله، شوية ديال المطيشه، نهائيا دغيا دغيا زعما هكا باش ما يشدش فيا الوقت نهائيا. صافي البنات هادشي اللي كاين. الحوت راه نقيته بالزربه الزربه، دغيا دغيا نقيته وغسلته وخليته يستقطر واحد ربع ساعة باش يحيد منه، هبط منه داك الماء صافي. ودرت له غير شوية ديال المليحه، شوية ديال الكمون والسودانيه، صراحة هي غزال حسن ما ندير ليها المهم انايا غير السردين هو اللي كندير له هذيك الكرموله ديال القلب، اما هذا كندير ليه غير هكا شوية ديال الكمون السودانية وصافي ومليحه صافي. هادشي اللي كاين. سامحوا لي واحد الصوت ديال واحد البنيته عندي في الدار مع بنتي، صويته رقيقه كتقول لي، كتهضر بهذا الصوت هذا، غيجيكم شوية الصوت كتقولوا شكون اللي عندها في الدار. المهم راه ماشي من برا، غير عندي هكا في الدار. هادشي اللي كاين غزالات ديالي. المهم هادشي اللي كاين، هادشي اللي قسم الله. كنتمنى يا ربي توقفوا معايا غير معنويا، اما ماديا الحمد لله حتى واحد ما انا ماشي من النوع اللي كنقول الناس ما عنديش، عندي الحمد لله، ما عنديش وما خصنيش الحمد لله. حتى واحد ماشي من النوع اللي كنوقف على شي حاجة ولا، الحمد لله هداكشي اللي عندي في داري مقتنعة به، نقول غير صحيحتي بخير وعلى خير، هذا هو اللي اهم. كنطلب منكم غير تدعيو معايا بالصحة وكون صحتي ترجع كما كانت احسن ان شاء الله يا ربي. المهم انا كنشرب الدواء، ان شاء الله غنتحسن احسن من اللي كنت ان شاء الله. صافي تا من الخبز ما كنتش صراحة كنعجن، لان راك عارفين ما قدرتش نعجن نهائيا، تقريبا شي 12 يوم ما عجنتش نهائيا، لان ما كنتش كنقدر نهائيا، راك عارفين ظروف صحية وصافي. صافي هادشي اللي كاين. كنت كناخذ غير الخبز هكا من المخبازه وصافي، كل مرة كيجيبوا داكشي اللي قدرنا وصافي. صافي هنايا انا كتعجبني فلفله بهاد هكا كنقليها، كتعجبني كيبقى ديك الرويس ديالها كتجيني بنينه، وديما كنقولوا اللهم اديم نعمه وحفظها من الزوال. صافي البنات هنايا كنت مشيت للسبيطار دوزت. هنايا دخلت الراديو، هنايا تقريبا شي ساعة المكان وانا كنتسنى كنوبتي. كان عندي الرقم الاول حتى دخلت الرقم 11، وقال لي هذا اللي غيدير لي الراديو، قال لي اختي انت رقم واحد اللي عندك. قلت له خويا كي اللي كتب الله ماشي مشكل. قال لي زعما صراحة راه رقم واحد وانت بقيتي حتى الاخر، راه انا ما كنتش عارفه اللي خلتك توقفي في الباب وتدخلي، الا بقيتي كتسني يعيطولك نهائيا ما غاديش يعيطولك، ولكن ماشي مشكل. صافي تعطلت حتى شي وقيته عاد غتسمع. قالت لي بنتي ما غتسمعش. المهم البنات كي دايرين لاباس عليكم بخير. البنات يلا خرجت دابا من السبيطار، داروا لي الراديو، خرجوا لي الدواء. المهم دابا راه معايا بنتي هي اللي مشات معايا. المهم شوية كنحس براسي شوية على اللي كنت، رجلي بدات تنفخات ليا شي شوية وبدات كتزرع، ولكن قال لي الطبيب الحمد لله ما عندك زعما ما عندك حتى شي حاجة اللي تخافي منها ولا شي حاجة، غير الخدوعه صافي ان شاء الله. صافي البنات انا خرجت، قال لي صافي ان شاء الله غتبرع لك، ديري لي غتلف. صافي هادشي ملي كنت خايفة الحمد لله كل حاجة كدوز على الراس مزيانه، وهادشي مكتاب ليا غندوزو. المهم البنات غنقلب الكاميرا لان غنقطع الشنطة. يلا اسمع يلا. وصافي هنا البنات كنت شاده الطريق ان شاء الله لداري. هنايا وقف ليا كالطوبيس، نزلت في واحد البلاصة لان ضروري عرفتي انا الجوع، وراك عارفين مني تغدينا مع 2:30 ما بقيناش كلينا نهائيا وجاني الجوع. صافي وقفنا في حدا واحد ال pâtisserie، قلت لي صافي غير وقف هنايا. خدينا هكا اللي قسم الله، خدينا شوية الرايب شوية الشلاضه. انا حلوة الكوك كتحمقني، لقيت عنده ولكن عنده حلوة بزاف، انا كتحمقني بزاف كتعجبني. صافي هادشي اللي كاين بنتي، زعما صراحة خدينا الرايب وعاودنا خدينا كيسان تبارك الله، لان صراحة زوين عنده. خديته وعاودت خديت ديال اللي كيكون هكا فيه ال sirop، كلينا توقفنا من جينا للدار. صافي غير جيت توضيت الله يقبل صليت صافي ونعست بحالي، لان جينا مدقدقين وسخسخين. هادشي اللي كاين غزالات ديالي. صافي هادشي اللي كاين، حتى الصباح عاد كملت معكم التصوير. السلام عليكم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي دايرين غزالات الكبيدات المهمات الحبابات الغزالات ديالي، كنتمنى يا ربي تكونوا بخير على خير. البنات وحشتكم كاملين، البنات وحشتكم بزاف بزاف. سمحوا لي على هاد الغيبة هادي اللي غبرت عليكم. المهم البنات كما شرحت لكم الفيديو اللي قبل من هذا، وقعت لي الحمد لله وقعت لي ظروف صحية، كنت عيانه شي شوية. المهم البنات ما كنتش نقدر نهائيا نوقف على رجليا. الحمد لله كان عند بالي تهرس كما قلت لكم في الفيديو السابق، كان عند بالي تهرس من رجليا، ولكن الحمد لله كنت زعما عادية غادا هكا نجيب هكا ولدي من المدرسة حتى كتعكل برجلي، الصنداله غير زعما ماشي زعما عالية غير شي شوية. كنضربها بواحد كنتعكل بواحد الحجرة حتى كنحس براسي رجليا ما بقيتش قاده نهائيا نزيد بها. صافي السيدة واحد السيد زعما كيحاولوا يجلسوني وكنقول لهم انا ما بقيتش قادرة نهائيا، ما بقيتش قادرة لان رجليا صافي ما بقيتش قادرة نهزها ولا نحطها ولا نحركها نهائيا. صافي صافي شداتني واحد المراة، والمهم جراتي بجوج. شدوني هكا، بقيت كنحاول ما كنزطم عليها غير بشوية بشوية توصلت لداري. ولكن راه شحال وانا جالسة، راه تقريبا شي 3 ساعة وانا جالسة، لان كيحاولوا معايا ما امكن ندخل لداري. صافي الحمد لله والشكر لله. المهم بعد ما جيت لداري صافي جات السيدة دارت ليا كتلج لرجليا، عاد كنحس براسي راني شوية، لان كنت صافي وقع انا رجلي صافي، لان تلوات ليا صافي مبقيتش قاده نهائيا نزيد بها نهائيا. صافي قلت وقيلا راه تهرس ديري الفراش. صافي قلت لكم جات السيدة دارت ليا كتلج رجليا، قالت لي كريمة واش كتحسي بها، كتعاود تقيسي رجلي، كنقول لها كنحس بها. مسكينه وقفات معايا والله الا وقفه ديال زعما ولاد ديال بنات الناس الحمد لله. صراحة ماشي غير وحده، صراحة جوج، العمارة كاملة والله العظيم غير كنخرج ولا كنحل الباب كيقولوا لي كريمة كيف بقيتي ولا كاع ما بانتش لهم نهائيا، كيعيطوا لي في الواتساب. واحد الاخت اخرى عاوتاني حتى هي دارت ليا الصابون ودارت ليا المسخون، ولكن هذيك المسخون ما وافقنيش، وافقني غير الثلج هو اللي وافقني الحمد لله. صافي دازت مده كنقول لك ليا غتفش ليا دابا نولي زعما نولي بخير. ساعات عاد ما جات رجليا الطفخات صافي وبدات كتزرق ليا واحد شوية العرق ديال رجلي بداو كيزرقوا، صافي تما تخلعت. صافي مشيت للسبيطار خرجوا ليا هكا الدواء، صافي قلت انا رجلي راه الله يستر بكيت وقع شي حاجة ولا هادي. صافي مشيت للسبيطار، داروا لي، مشيت للمستعجلات لان نهار العيد غادي كيقولوا لا مشيت لان غيعطوك rendez-vous، صافي خاصك تشد الوقت. المهم البنات صافي خرجوا لي هاد الدواء هادو، خرجوا لي ثلاثة. المهم خرجوا لي هاد وحده ديال النفيخ، وقال لي المهم وحده ديال الحريق وحده ديال النفيخ، وحده ديال الحريق هكا ما يبقاش الحريق عندك في رجلك، وفعلا مابقاش عندي الحريق في رجليا. وحده ديال النفيخ هكا ما يبقاش رجليا منفوخه. والبوماطه، البوماطه كنديرها غير بقيتها رجلي هكا ملي كنكون هكا، المهم عارفه راسي واحد الساعة ولا ساعة ونص ما غاديش نقيس رجلي بالماء. كندير جوج مرات حتى ثلاثة في النهار، وبعض المرات كندير غير جوج مرات في النهار. صافي قبل ما يعطوني هاد الدواء داروا لي الراديو، هانتوما داروا لي الراديو على حساب رجليا، كنتمنى يكون واضح. هانتوما درت الراديو. صافي شافوا الطبيب قال لي اختي راه ما عندك زعما الهرت ولا شي حاجة، راه ما عندكش زعما الهرت ولا شي حاجة، راه عندك غير فدوعه وصافي ان شاء الله. راه قلت له خويا زعما ما نخاف ما والو. قال لي لا اختي ما زعما ما عندكش الهرت ولا شي حاجة، ما عنديش لك القبص، احسن ما ديريش اختي القبص. قلت لي صافي من الخير، حتى انا ما بقيتش ما قاداش ندير القبص لان راك عارفه القبص ثقيل وراك عارفه مع الوليدات وهادي. الحمد لله ما درت زعما لا قبص لا والو. صافي هادشي اللي كاين. درت الراديو، خرج لي الدواء، ولكن الحمد لله لقيت مفعول كبير على الدواء، والحمد لله وشكرا لله اللي كانت عند الله مرحبا بها. هادشي اللي كاين، هادشي اللي صورت عليكم، هادشي اللي كاين البنات. وان شاء الله من هنا لقدام ان شاء الله نبدا نخدم على قناتي ان شاء الله، نزيد نعطي اكثر اللي عندي، وداكشي اللي وقع لي في حياتي راه نبقى نبارطاجي معاكم. هذا هو اللي كاين غزالات ديالي، ونلقاكم في رحمه الله. والسلام عليكم.